كمان بنفس المشوار لعند العطار شفت أعواد القرنفل، كلنا بنعرف مسمار القرنفل. حبيت أصوره وأحكي لكم إنه في فائدة مهمة لأعواد القرنفل للقحة عند الأطفال. منقوع الأعواد القرنفل، يعني بتنقعوها بالمي من الليل للصبح مثلا، وبتغلوها وبتشربوا الولد من المنقوع تبعها، بيكون كثير كويس للسعال عند الأطفال.